السلام عليكم، مرحبا بكم جديد على قناة الاستاذ الافتراضي او صفحة prof سوما. في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاول نعطيكم examen régional اللي déjà تحط في درعة تافيلالت سنة 2016 في le chapitre 5 من le roman Le Dernier Jour d'un condamné. Déjà حطيت تقريبا كل فصل بالامتحان ديالو، فما عليكم الا تدخلوا ال playlist ديال دعم اولى بكالوريا. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة، فبغيت نقول لكم انني دايرة عرض مجاني لتلاميذ الاولى بكالوريا. يكفي انكم تتابعوا القناه، تشتركوا فيها او تنخرطوا في المجموعة المجانية على الفيسبوك اللي سميتها دعم اولى بكالوريا مجاني مع prof سوما. Donc في هذا القبيل الا تفكرت غنحاول نحط لكم الرابط في اول تعليق. Alors غادي نبداو نقراو le chapitre ديالنا. عندنا que ce que j'écris ici puisse être un jour utile à d'autres. هادشي اللي غادي نكتبو هنا واش غادي يكون نافع لوحدين اخرين، الناس اخرين. هنا ici كيقصد في le journal intime، يعني في المذكرات، d'accord. حنا كنقولوا le chapitre 6 راه كاين فيه القرار ديال كتابه المذكرات، و bien sûr بدا كيتردد، بدا كيتساءل، ومنها الهدف ديال داك الاسئلة يبين لنا الاهداف ديال كتابه Le Dernier Jour d'un، ماشي يعني ديال المذكرات، d'accord. Donc هنايا في le chapitre 7 بدا كيتراجع. Que cela arrête le juge prêt à juger، وهادشي هذا زعما غادي ينقذ لينا الناس قضاة اللي مستعدين يحكموا. Que cela sauve des malheureux، وهذا الشيء هذا شنو هو هذا؟ يعني c'est-à-dire le journal intime. واش هذا le journal intime غادي ينقذ لينا des malheureux، يعني ناس مساكن، innocents ou coupables، سواء ابرياء او متهمين. De l'agonie à laquelle je suis condamné، لهذا الاحتضار اللي انا محكوم به، c'est-à-dire العقوبة الاعدام. Pourquoi؟ علاش؟ À quoi bon؟ زعما فاش غيفيدني هادشي؟ Qu'importe. يقدر حتى هاد qu'importe يا اما كتعني زعما حتى هي كتعني فاش غيفيدني هادشي. Quand ma tête aura été coupée، منين الراس ديالي غادي يتقطع. Qu'est-ce que cela me fait qu'on en coupe d'autres؟ ويلا انا الراس ديالي تقطع، فاش غادي يفيدني الا تقطعوا ريوس اخرين؟ Est-ce que vraiment j'ai pu penser ces folies؟ واش vraiment زعما فكرت في هاد التفاهة هادي او الحماقات؟ Jeté bas l'échafaud، يعني يرميوني على المنصة الاعدام. Après que j'y aurai monté، من بعد ما صعدت ليها. Je vous demande un peu ce qui m'en reviendra، كنسولكم شنو زعما النفع ديالي من هادشي هذا، c'est-à-dire شنو النفع ديالي الا كتبت انا المذكرات ديالي. Quoi؟ شنو؟ Le soleil، le printemps، الشمس، الربيع، les champs pleins de fleurs، الحقول مليئة بالأزهار، les oiseaux qui s'éveillent le matin، الطيور اللي كتستيقظ صباحا، les nuages، يعني الغيوم، les arbres، الأشجار، la nature، الطبيعة، la vie، الحياة. Tout cela n'est plus à moi، هادشي كامل ما بقاش ديالي، يعني ما بقاش كينتمي ليا. Ah، c'est moi qu'il faudrait sauver، انا اللي خص تنقذوني. Est-il bien vrai que cela ne se peut qu'il faudra mourir demain، aujourd'hui peut-être، que cela est ainsi؟ زعما واش ضروري الامور خصها تمشي هكذا، انا اللي خصني زعما يتعدم غدا او هاد النهار ربما؟ Oh Dieu، l'horrible idée، à se briser la tête au mur de son cachot. يا ربي، الفكرة المخيفه، c'est-à-dire كيقصد بها فكرة الاعدام، فمني كيتفكرها كيبغي يضرب راسو مع الحيط. Donc titre de l'œuvre، auteur، genre et siècle. كنظن هاد les questions راهم واضحين. Donc هنا qui raconte؟ شكون كيحكي النص؟ شكون كيتكلم في النص؟ Où se passe la scène؟ هذا المشهد هذا اللي شفتوه فين كيجرى، يعني فين كيدوز؟ Situer le passage par rapport aux événements de l'œuvre. حدد ليا la situation du passage علاقة بالأحداث السابقة، pardon، علاقة مع الأحداث généralement، يعني c'est-à-dire راه تقريبا هي par rapport à ce qui précède. Quels sont les arguments avancés par l'auteur pour justifier son recours à l'écriture؟ شنو هما الحجج المقدمة من الكاتب لتبرير يعني سبب الكتابة ديالو؟ علاش استعان بالكتابة ولا علاش رجع للكتابة؟ Choisissez la bonne réponse. Dans ce passage, le narrateur écrit une lettre au procureur général، son journal intime، une lettre à sa fille. يعني غتختاروا جواب من هاد الاقتراحات: واش كيكتب رسالة للمدعي العام، واش كيكتب المذكرات، او كيكتب رسالة للابنه ديالو. Dans le passage, le narrateur regrette la perte de plusieurs choses. في هذا المقطع هذا الراوي كيتاسف على الفقدان ديال بزاف د الحوايج. Quelles sont ces choses perdues؟ شنو هما هاد الحوايج اللي خسرهم؟ Quelle est la cause de cette perte؟ شنو هو السبب ديال هاد الفقدان هذا؟ Quelle figure de style connaissez-vous dans le deuxième paragraphe؟ شنو هي la figure de style اللي كاينه في الفقرة الثانيه؟ Quel type de phrase domine dans le passage؟ شنو هما الجمل اللي سائده، النوع ديال الجمل؟ ملي كنقولوا les types de phrases، يا اما déclarative، interrogative، exclamative ou bien impérative، d'accord؟ كاين 4 types de phrases. Alors شنو هما les types de phrases اللي غالبين في هذا النص هذا؟ Quel effet, à travers l'emploi de ces types de phrases, le narrateur cherche-t-il à créer؟ شنو الاثر ولا التاثير اللي بغى يخلقه الراوي من خلال استعمال هذا النوع ديال الجمل بالضبط؟ Quelle idée dangereuse tente le personnage vers la fin du passage؟ Donc شنو الحاجه، الفكرة الخطيرة اللي حاول يديرها le personnage في اخر النص؟ Le narrateur pense en priorité à sauver sa vie. Le narrateur كيفكر اولا انه ينقذ الحياة ديالو. Trouvez-vous son attitude égoïste ou raisonnable؟ Pourquoi؟ واش كتلقاو التصرف ديالو اناني، égoïste هي اناني، ou bien raisonnable عقلانيه؟ وعلاش؟ يعني غادي تعطيو التعليل ديال الاجوبة اللي كتقدموا. Donc à très très bientôt.